مرحبا، بما انه قرب تخرج يا هدبة وهواي بنات شاركوا في التخرج، وكنا نعرف انه الزي الاساسي بهذا التخرج هو العباية، فتعالوا وياي نشتري عباية حلوة ومرتبة وراقية. طبعا اخترت عباية style ورحت لهم المحل الموجود ببغداد الجديدة حتى اشوف ايش عندهم من موديلات حلوة. وصلت واحتاريت شنو اختار من موديل لان كلهم حلوات وانيقات وراقيات. متوفر عندهم ربطات وشيلات وشالات بانواع واقمشة كلش راقية وجميلة. متوفر عندهم عاصم بألوان وتصاميم مختلفة وكلش حلوة. بعد بحث طويل اختاريت العباية العراقية بقصة عدلة وربطة بلون زيتوني ومعاصم بلون زيتوني، وهاي الإطلالة كلها راح تكون بالتخرج كلش حلوة ومرتبة وراقية من ناحية القماش والألوان.